خير صباح الصحة والسلام عليكم مستمعينا الكرام، ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اليوم من برنامجكم صحة وسلامة، الموعد اللي كيرفقكم بحول الله إلى حدود 10 صباحا مباشرة دائما على ميل راديو الإذاعة القريبة منكم. وكيف ما سبق وشرت في الحلقة البارح، سعداء جدا باش نستقبلوا معنا هذا الصباح البروفيسور جعفر الغيساسي، طبيب أخصائي في جراحة القلب والشرايين. بروفيسور غيساسي، مرحبا بك معنا. صباح الخير مدام عفاف. شكرا جزيلا. شكرا. كنعرف انه ماشي سهل باش تلقاو وقيات وتكون حاضر معنا، لانه كنقول من الصعوبات اللي حنا كطاقم برنامج صحه وسلامه كنلقاوها احيانا مع الاطباء اللي كيكون التخصص ديالهم هو الجراحه. يعني غالبا المواعيد اللي كتكون عندكم دائما في الغرفه اللي هي خاصه بالعمليات صعيب على ان يعني يكون الموعد او الانسان يبرمج او اللي يعرف راسه فوقاش مثلا غادي يقدر يكون حاضر معك. فانا كنشكرك بزاف بروفيسور غيساسي، دائما كتلقاو وقيت باش تكون حاضر معنا وتفيد كل المستمعين الكرام، فشكرا جزيلا لك. ما كاين حتى مشكل، وما نكذبش عليك مدام عفاف، لان هذا النهار مثلا واحد المريض يسمح لنا عطلناه شويه على اساس باش نديروا غير هو باش نتفقوا على واحد المساله، راه ماشي حاله مستعجله. لا ماشي حاله مستعجله يعني لانه بطبيعه الحال الاولويه للحالات. لكن شكرا جزيلا كيف ما قلت، لان كيكون صعوبه، لانه صراحه الكثير من الاطباء الجراحين وكنشكرهم جزيل الشكر اللي كيتابعوا برنامج صحه وسلامه وكتكون عندهم الرغبه انهم يكونوا حاضرين معنا. كيقول لك عندي غير المشكل لانه ما كنعرفش فوقاش مثلا يقدر يجيني اتصال او لا مثلا او لا حاله مستعجله، نخاف نعطيكم الموعد وما نكونش وما نقدرش نكون حاضر معكم في الاستوديو. فكنشكرهم جزيل الشكر، وبالاسم ديال كل المستمعين الكرام وكل الناس اللي كيتواصلوا معنا او اللي كيكونوا عندهم تساؤلات وكنقدروا الحمد لله نجاوبوا عليها من برنامج صحه وسلامه. فكنشكروا كل المختصين اللي كيعطونا دائما كيف ما كنقول في الاعلان اللي هو خاص كل حلقه ديال البرنامج. شكرا لانكم كتعطونا من وقتكم بروفيسور غيساسي، وكتعطونا كذلك من الخبره ديالكم ومن التجربه ديالكم كاطباء من الجانب التخصص اللي نتوما كتشتغلوا فيه. اليوم ان شاء الله حلقه مفتوحه فيها غادي نجاوبوا على كل الاسئله اللي عندها علاقه بامراض القلب والشرايين. غادي نذكروا فقط كل المستمعين الكرام اللي بغاو يتواصلوا معنا كيف العاده في الحلقه اليوم. الارقام دائما هي 0522 46 72 50 51 و 52 او 0522 88 00 60 61 او 62. غادي نمشيو على بركه الله. قبل ما ناخذ معنا اولى المكالمات نبداو بالاسئله اللي سبق كنا توصلنا بها على شكل رسائل. الا سمحتي بروفيسور غيساسي، غادي نبداو باول سؤال من عند نرجس. نرجس في العمر ديالها 21 سنه. قالت يلاه دابا بروفيسور تقريبا هذه المده ديال 4 شهور باش اكتشفت بلي عندها واحد الصمامه كتهرب. قالت ما تخيلوش كانت شويه صعيبه عليا لانه انا طالبه جامعيه، بزاف ديال الامور تعطلات في حياتي، صدقت كيخصني بزاف ديال الامور ناجلها. مازال حيره بروفيسور الله يخليك. كانت عندي الجده ديالي توفات بالمشكل ديال الصمامات. تخيل انه بعد مرات حتى النعاس كنبقى كنفكر في المرض ديالي، حتى النعاس ما كيدينيش نهائيا. بغيت غير نعرف شنو الحلول اللي كتكون بالنسبه للسن ديالي، يعني السن يعني مازال صغيره مازال الشابه بزاف. كتقول شنو الحلول المقترحه بالنسبه لهذا السن هذا لما كتكون عندهم الصمامه كتهرب؟ واخا مدام عفاف. الوغ بالنسبه لنرجس اللي في عمرها 21 عام وطالبه جامعيه. 21 سنه اون اتيديون طالبه جامعيه. الوغ اكتشفوا عندها بان عندها واحد الصمامه تتهرب. نعم. دونك خصنا نعرفوا بان الصمامات هما واحد تنقول لهم بالفرنساوي لي فالف تيوجهوا الدم داخل القلب. نعم. يعني غالبا من الاذين للبطين ولا من البطين للعروق الكبار بحال دابا لاغورت ولا لاغتير بلمونير. نعم. الوغ بعد المرات هاد الصمامات ما تيبقاوش يديروا التوجيه مزيان، يا اما تيختنقوا يا اما ما تيتشدوش مزيان. دونك الدم تيمشي وتيعاود يرجع مثلا للبطين ولا الاذين. باش يوقع هذا المشكل تيبدا القلب يتنفخ غالبا، ولا تيصرنا الضغط في الريه، وبشويه داكشي تيأثر على القلب وعلى الريه وتيبداو يبانوا الاعراض. هذا المشكل ديال الصمامات باش يكون تيهرب عند الناس مثلا اللي في عمر 21 سنه، الاسباب تيكونوا يا اما مشكل ديال الحلقم في الصغر اللي ما داواوش، دونك الصمامات تلتهب وتتمرض مع الوقت، بلوس تزيد في الوقت وبلوس تزيد تمرض وتزيد تهرب ولا تزيد تختنق. اييه. ولا تيكون مشكل خلقي من الولاده تزاد به تيكون الصمامه ما كملاتش وتيوقع داك تهرب مثلا. دونك بالنسبه للنرجس 21 سنه غالبا غيكون مشكل ديال الحلاقم. دونك دابا غتكون يا اما بانوا فيها شي اعراض، هذاك الشيء علاش مشات عند الطبيب، ولا مثلا هي شي مره مشات عند شي طبيب على شي مشكل اخر وبان عندها وجبر بان عندها واحد انسوفل، شي حاجه تتسمع في القلب ديالها. نعم. الوغ بالنسبه للنرجس
اولا الطالبه مزيان، يعني راه قرات مزيان، دوزات لونفونس ديالها مزيان، ياك ما كانش عندها هذا المشكل، غالبا غتكون عاد اكتشفت هذا الشيء. دونك داك الشيء على حساب الاعراض اللي عندها. يعني واخا تكون عندها صمامه تتهرب، راه يمكن الواحد يعيش عادي. يعني لا تزاد شويه يمكن يكون بعض المرات تنحتاجوا شويه ديال الدواء اللي تيعاون شويه، ولا في اقصى حد تنوصلوا للعمليه. اسمح لي هنا بروفيسور زيد، ضروري نتكلموا على واحد المساله. قلتي انسان عنده صمامه كتهرب راه يقدر يعيش كانسان عادي، واش كيكون خطوره على حياته مثلا في بعض الانواع ديال المجهود؟ الا دار شي مجهود مثلا واش يقدر يشكل خطر على حياته؟ هادشي حاله بحاله، لان بحال انا علاش نقول هادشي، لان شحال من واحد تيمشي مثلا عند الطبيب تيقول له راه عندك واحد الصمامه تتهرب. اييه، خصو لا بدا يعرف إن ستاد هذا المشكل، لان تتهرب يمكن تكون تتهرب شويه، خصو مثلا يحضي راسو باش يداوي سنانو، ما يكونش الميكروب، لان بعد ما تتهرب يمكن يشدها في ميكروب. ولكن القلب عادي، يمكن له يلعب الرياضه، يمكن له يدير حياته عادي. اسمح لي بالنسبه للمراه مثلا، الحاله ديال النساء بحال دابا مثلا نرجس 21 عام ان شاء الله، مقبله من بعد انها تتزوج، الرغبه في الوليدات وفي الانجاب، واش ما كاينش خطر على حياتها؟ تقدر تولد عادي، تحمل عادي؟ الوغ بالنسبه للسيدات اللي تيكونوا مازال ما تزوجوش لغايه يتزوجوا، دونك غالبا تيكون خصنا واش هاد السيده وصل الصمامه مرضات، وقع مثلا مشكل على حسب دقات القلب، لان يعني تبدلوا دقات القلب ولا ما تيمنتظم، خصنا ندخلوا واحد الميديكامون تيجري الدم. هذا هو المشكل اللي عندنا مع السيدات اللي تيكون في هذا الطور ديال اللي يمكن لهم يحملوا. داكشي علاش غالبا تنمشيو باش نصلحوا مثلا الصمامه، ما تنديروش ما تنبدلوش الصمامه، لان خصها واحد الماده تجري الدم، ولا تنعطلوا ما امكن باش نبدلوا مثلا. الا كان شي صمامه مريضه بزاف، حتى السيده تتولد وتدير وليداتها، عاد تنديروا لها الصمامه. دونك بالنسبه للسيدات اللي عندهم صمامه مريضه، اول حاجه خصنا نعرفوا واش وصلت لواحد الحاله اللي خصها ندير واحد العمليه، ولا مازال الحاله اللي يمكن لها تبقى تعيش عادي المده كبيره. لان هذا المرض اكثر شيء ديال هذه الحلقه ما تيبقى بزاف، ماشي شي مرض، سي با اون باثولوجي ايغو. دونك اللي تنصح مدام نرجس تمشي عند طبيب القلب ديالها، يقول لها هاد الصمامه واش تهرب قليل ولا متوسط ولا كثير، وعلى حساب الحاله كل حاله عندها لا بريزون شارج. نعم. عبد الهادي العمر ديالو 49 سنه، كيقول لك الله يخليكم وشكرا لكم على هذا البرنامج الرائع اللي كنستافدوا منه. العفو عبد الهادي، كيقول الله يخليكم انا عندي مشكل ديال الضيقه، عندي من الصغر ديالي، لانه كيعاني منه العم ديالي، الاب ديالي، الجد ديالي، انا وواحد الاخ ديالي عندنا نفس المشكل ديال الضيقه. المشكل ما كانش مطروح بروفيسور حتى وصلت لهذا السن، وانا مقبل ان شاء الله على 50 عاد وليت كنحس الا جاتني الازمه ديال الضيقه، القلب ديالي كيتزير لدرجه انه واحد النهار شهدت قلت صافي هذه هما سكرات الموت. فقال هذه الحاله تكررت عندي دابا تقريبا المده ديال 7 وما بين 7 ولا 10 ديال المرات. انا متخوف على اني نمشي عند الطبيب ديال القلب ونتفاجئ بشي حاجه، وهذه النقطه كنتكلموا عليها شحال من مره بروفيسور غيتاسي. ماشي التشخيص ديال الطبيب هو اللي غيجيب لك المرض، يعني الا بقيتي مثلا جالس في دارك وما بغيتيش تعرف شنو عندك، المرض الا كان راه كيتطور، راه ماشي داك التشخيص هو اللي غادي يجيب معاه المرض او لا. فهو كيقول لك الله يخليك، دابا بغيت غير نعرف واش الناس اللي كتكون عندهم النوبات ديال الضيقه عادي انه الا جاتهم الازمه او لا كريز كيتزير عليهم القلب ديالهم، او لا هذه حاله مرضيه؟ بالنسبه لسي عبد الهادي عنده 49 سنه، يعني تيداوي يمكن من الصغر ديالو على اللازم. دونك الا كان تيداوي على اللازم، يعني ماشي ولا بدا يكون عنده مرض القلب، ولكن ماشي عاوتاني سي با ايكارتي عنده مشكل القلب. يعني خصنا نشوفوا هذا السي عبد الهادي واش مثلا عنده السكر، واش عنده الطونسيون. 49 سنه ديجا بدات، لان سي ان فاكتور دو ريسك. واحد الناس فوق تنعرفوا بان الرجال فوق 40 سنه تيبداو يديروا يمكن يكون عنده مشكل القلب. دونك هذا لازم نورمالمون الا كانت تيدير دي بوسي، سادير واحد لي كريز تري امبورطونط، يمكن دقات القلب يزربوا، لان تنعرفوا لازم يمكن ينقص الاكسجين من الذات، ولا داخل لي برونش يتزيروا. دونك يمكن يدير واحد دقات القلب النبضات يكثروا بزاف، تيحس براسو بحال متزير. ولكن لا حس بشي حريق، بحال تنقول شي حريق مهم في القلب ديالو اشاك فوا، خصو يمشي يتاكد بان ما كاينش شي مشكل اخر. نعم. التخطيط ديال القلب في الحاله ديال عبد الهادي بروفيسور غيتاسي كيكون كافي؟ غير تخطيط مثلا ديال القلب؟
في وقت لا كريز أييه. يمكن له يبين لنا شي حاجه، ولكن من غير وقت لا كريز يمكن له يكون عادي. خص ديك الساعه نديرو تيدير الكارديولوج تيدير تحاليل اخرين باش يشوف أييه. واش دقات القلب تيتبدلوا الا كان السي عبد الهادي تيدير شي مشكل. نعم، نرجعوا للناس اللي عندهم مشكل ديال الربو او لا ديال الضيقه. واش مثلا في البدايه، لانه بعض المرات كنقولوا ان لما كتكون عند الاطفال او لا كتولي مساله ديال التعود، دوك الوليدات يعني كيكبر معاهم ذاك المرض، ربما كتبدا عندهم حتى بعض الامور اللي كيكونوا واعيين بها. كاين حاله اخرى بروفيسور سي هما الناس اللي يلاه اكتشفوا واحد المرض، مثلا كنتكلموا دائما على الربو او الضيقه ومازال ما تعودوش على بعض الامور. كاين ناس مثلا غير الرشاش ولا البخاخ ديالو ما كيهزوش، او السيده ما كديروش في الصاك ديالها لان بالنسبه لها المرض مازال جديد، مازال ما تعوداتش على بزاف ديال الامور. بغيت نسولك على المساله ديال لا كريز او ديال النوبه ديال الضيقه او الربو. غالبا ما كنشوفوا بعض العلامات ولا الاعراض على الانسان، العينين ديالو بحال كيخرجوا شويه على برا، كيحل الفم ديالو، التنفس ما كيقدرش نهائيا يتنفس. واش هاد الناس بعض المرات كيقدروا يحسوا بالام على مستوى القلب؟ واش في هذه الحاله ديال الكريز ديال الضيقه كتكون حاله عاديه او لا؟ راه الكريز ديال الضيقه مثلا ما كيقيش القلب، الانسان ما خصو يحس لا بالام لا والو. دابا كاين جوج حالات. كاين السيد اللي عارفينه من صغرو عنده مشكل ديال اللازم، اييه هذا تكلمتي عليه. هذا تيكون معروف ازماتيك، ولا تزادت شي حاجه اللي مبدله على الاعراض اللي تيجي كيولي هو كيعرفها، تيولي تيعرفها وتيقول راه شي حاجه تبدلات، وعلى حسب لاج ديالو وعلى حسب لي فاكتور دو ريسك خصو يشوف واش غيمشي يشوف طبيب القلب ولا لا. الوغ كاين بعض الناس اللي تيكونوا ما عمره ما كان عنده لازم وتيجيه بحال نوبه لازم القلب، يمكن له يجي سو فورم دو كريز دازم. يمكن له يجي شحال من واحد تيبقى يقول لا راه حيت كنت تنكمي ولا شي مشكل هذاك، يمكن عاد جاني هاد الاليرجي. بعض المرات تيكون القلب يمكن له يجي الاعراض ديال اللازم، يعني بحال صدرو تيصفر. الحريق في الصدر، ماشي الحريق، لا. ماشي الحريق، اختناق بحال داك لا ديسبني، ولكن صدرو تيبدا يصفر شويه. باش يصفر غالبا كتولي عنده صعوبه في التنفس، ما كيقدرش يتنفس. صعوبه في التنفس لان شنو لازم هو ما تنقدوش نجبدوا الهواء. يعني باش نبغيو نجبدوا الهواء باش ندخلوه الرئه ديالنا تيكون داك لي برونش بحال مزيرين شويه، وما داكشي علاش يعطيو بحال داك التصفيره. نعم. دونك داكشي علاش نعطيو داك الرشاشه تدير تتوسع لنا داك لي برونش، داك لي برونش بالعربيه. نعم، دوك الشعيبات او دوك القصبات الهوائيه تيوسعوا في ديك الساعه باش يدخل الهواء، تيزول داك التصفار والانسان كيتنفس. نعم. دونك بالنسبه لازم سي مشكل غالبا واحد 90% تيكون مشكل ديال الرئتين. ديال الرئه. بعض الحالات يكون عنده مشكل مع القلب. بعض المرات كيكون عنده مشكل. تيكون عندنا عاوتاني بعض المرات تنكونوا عارفين بحال دابا هذه واحد 10 ايام من هذاك واحد السيده كان عندها مشكل ديال اللازم، مشكل ديال الديابيت، مشكل ديال السكر، مشكل ديال الدياليز، ومشكل ديال العروق مخنوقين، والعضله ديال القلب ضعيفه. يعني باش تمشي دير الدياليز تيجيها النوبه ديال اللازم، تيجيها الدياليز ما كتقدرش، تيجيها لازم، والحريق ديال العروق التاجيه. وخصها ومن غير داك الشيء المشكل اللي عنده الدياليز الدات تشد الماء، دونك تيوليو الريات عاوتاني بحال غارقين، يعني الماء ما تيمشيش في الكلاوي. دونك بحال هاد الحالات يكونوا خطيرين، لان تيكونوا مضطرين باش نفتحوا لهم، ان العريقات مشدودين ما يمكنلاش داك القلب ديالها ماشي تيعيا ديجا، العضله مرضات وقع لها انفاق في الجلطه. خصها دير التصفيه. باش نديروا التصفيه داك المجهود ديال التصفيه تاثر لها على القلب. الريات ديالها لما صفيناش من بعد يومين 3 ايام يعمروا زياده على اللازم، ومن غير التنفس تبارك الله شويه الوزن ديالها كبير، دونك حتى هو تاثر على هذا. دونك هذه الحالات مثلا نفتحوا لهم وحتى نعرفوا بان الخطوره كبيره. دايوغ الله يشفي فيها مسكينه، راه مازال في الانعاش، حاله كبيره. واخا دابا القلب ديالها الحمد لله مزيان، ولكن هالكلاوي دابا المشكل حتى ديال الراس ديالها ما تحملش داك الشيء. دونك تيكون شي حاله صعبه ما تنعرفوش باش نديروا، ولكن تنعطيو لا شونس للمريض اون جينيرال. نعاود نتمنوا لها الشفاء ان شاء الله باذن الله ولكل مريض. نمشيو نستقبلوا معنا المكالمات ديال المستمعين الكرام. هذه المره حليمه على الخط معنا من مدينه مراكش. حليمه صباح الخير. الو صباح الخير الاخت عفاف. مرحبا بك حليمه. الحمد لله. نشكركم على هذا البرنامج بزاف. العفو. مرحبا. نشكر الدكتور. عافاك اختي، عندي واحد السؤال. عندي واحد البنيه عندها 5 سنين. زادت ثقبه، عندها ثقبه في القلب. عندها ثقبه في القلب. عندها دابا 5 سنين. وقال لي الطبيب خاصك ديري لها العمليه.
اي شنو هما العلامات ولا الاعراض اللي بانوا عند البنيته باش عرفتوا المشكل اول مره حليمه، باش هكذا الناس اللي كيسمعوا مثلا يردوا البال وليداتهم يستافدوا معنا؟ شنو العلامات اللي بانوا عند البنيته المره الاولى؟ المره الاولى البنيه كانت ما كتزادش ليا في الوزن. اييه ضعيفه. عندها 4 شهور بحال تزادت. نعم. صافي المهم مشيت دوزت لها وداك الشيء، قالوا لي خصك ديري لها تلفازات القلب. اييه شي حاجه. المهم درت لها تلفازات القلب، قالوا لي بان عندها تقريبا. المهم بقيت نتبع معاهم. مره كنعس بها في مستشفى تاع محمد السادس. نعم. بغاو يديروا لها العمليه ولكن ما عندهاش الوزن. نعم. كانش عندها الوزن. دابا عندها 5 سنين، المهم مشكل ما كتخف، ما عندهاش شي اعراض، ما كتزرق، البنيه عاديه. ملي درت المجهود مثلا الا جرات كتجري عاديه، كتلعب كل شيء. اييه دابا من وصلني رونديفو ديتها وداك الشيء، قالت لي الطبيبه لا خاصك ديري لها عمليه ولا بدا. اييه دابا انت تسائلتي قلتي الحمد لله البنيته ما عندها والو، ما كتزرق، ما عندها لا علامات لا والو، علاش غنديروا هذه العمليه؟ اييه ولكن كان المشكله رحت الاعفاف حتى المدخول ما عنديش، 7 المليون ما عنديش. نعم. ندير لها عمليه، نطلب من الدكتور الا كانت شي جمعيه ولا شي حاجه. نعم. مدام حليمه، من اين مدينه نتوما؟ في مراكش. مراكش. نعم. وعندك شي وليدات اخرين؟ عندي 4 الوليدات، 2 بنيات و2 وليدات. الحاله ديالهم مزيانه؟ كلهم مزيان. هاد البنيه هي اللي والطبيبه اللي كانت تتبعك ما عرفوش علاش جات هذا المشكل ديال التشوه القلب عند البنيته ديالك؟ شنو سميت البنيته ديالك؟ نعم. شنو سميتها؟ سميتها مروه. ما عرفوش مناش انت وراجلك ماشي مع عائله وحده؟ لا، انا واحد المره كنت دخلت لبلاصه الاشعه كنت حامله بها. دونك شحال كان عندك ديال سميتو ديال الحماله شحال كانت ديك الساعه؟ شهرين وقيله شهرين. علاش دخلتي الاشعه؟ كان عندك شي مشكل صحي؟ ماشي عندي انا، كان عند جده الراجل ديالي ودخلت. انت كتمشي معاها؟ ولكن الطبيب ما سولنيش، فهمتي، ما عرفتش. وما خديتيش شي دواء في ذاك الوقت ولا كنتي مريضه ولا شي حاجه؟ مرضت، كان دخلت الاشعه وجيت هبطت معايا، المهم الدم كان هبط ليا، خديت الدواء كنعس على ظهري. وكنتي متبعه الحماله ديالك مع الطبيب؟ كنت متبعه. كنتوا ديروا التلفازه ديال كل شيء كندير التلفازه كل شيء. فوقاش اكتشفتيو هذا المشكل عند مروه؟ شحال الوقت من بعد؟ 4 شهور واقيله. في 4 شهور فاش كانت عندها 4 شهور؟ دونك 4 شهور شنو كانت تزادش في الوزن وما كانت تروح بزاف؟ لا هي الوزن ما دابا ما كيضربها لا برد لا والو، عادي. الحمد لله. اللي شافها هني كتحميرين. ماشي عندها شي علامات توعيه. انا شدت الوليدات بزاف وتنقول الحمد لله. يعني ما تتزرقش؟ لا. وما بالنسبه للطبيبه اللي تبعتها ما قالتلكش بالضبط شنو هو التقيبه اللي عندها، في اي جهه عندها التقبه؟ قالت لي عندها واحد الصفاق اللي ما كيتجمعش. دونك داك يعني تبعاتها، لان تنعرفوا كاين شي تقيبات اللي تيتشدوا من بعد عام. دونك هي بالنسبه لها ما تشدات. 5 سنين ما تجمعاتش. قالت لي ما غاديش تجمع، عندها واحد الصفاق داك الغليظ ما غاديش تجمع. عندها خصها عمليه، ولكن انا ما عنديش امكانيات باش ندير لها هذه العمليه. دونك مدام حليمه، بالنسبه للبنيته ديالك، اولا خصنا نعرفوا لان تقيبه القلب من انواع بزاف، كاين بزاف ديال المشاكل ديال التقيبات. كاين التقيبه اللي افيكتيفمون تتكون من الشهور الاولى، يعني 3 شهور الاولى تيبداو الاعراض بزاف، وتنعرفوا راسنا لما فتحناش زعما اكثريه من بعد عام. دابا اكثر تنفتحوا 3 شهور كاع مثلا قل، هي تنحسوا بان الطفل ولا الطفله زعما يمكن لهم يستحملوا البنت، تنفتحوا لهم، لان كل ما فتحنا بكري. المساله ديال الوزن اللي تكلمت عليها حليمه ضروريه لهاد الوليدات بروفيسور غيساسي باش تقدروا ديروا العمليه، خاص الوزن ديالو يكون مزيان. تنشوفوا الوزن ديالو واش لان الا كنت حسينا بان الوزن تيتزاد بشويه تنعينوا بعد الشهور حتى تيتحسن شويه، لان تيكون الطفل هذاك الرضيع ولا هذاك تيستحمل البنج اكثر. لا حسينا بان الوزن ما تيتزادش ولا تيهبط، ديك الساعه تنكونوا مضطرين، يعني لو ريسك يطلع شويه اوبيراتوار، ولكن النتيجه تتكون ما خصناش نتسناو لان الريات تيمرضوا. دونك كاين الحالات اللي تتكون تقيبات عاوتاني في واحد المنطقه اللي تيمكن لها تعين، يعني تنجبروا بان الطفل تيكبر بشويه، لان ما كاينش الضغط بزاف على الريات، لان شكون اللي تيمرض الوليد ولا البنيته هو داك الضغط على الريات. يعني كاين شي تقيبات اللي ما تيديروش بزاف، ولكن مع الوقت تيعيوا لنا العضله، واخا تنحسوا بالوليد ولا البنيته مزيان دابا، ولكن من بعد واحد السنين باش يوصل لسن المراهقه تنجبروا بان العضله ديال القلب مرضات ولا الريات مرضوا بزاف، واخا تنفتحوا يعني تنحبسوا المرض، ولكن تيبقى داك العيا
ما ترجعوش كل شيء، ولكن بعض المرات تيكونوا تقيبات خارج على القلب، واخا تقول لهم تقيبات تيكونوا في تسموا لك كانال ارتيريال، هذوك حتى هما مع الوقت تاثروا على القلب. يعني خص اول حاجه لا الطبيبه قالت لك بان خص الفتيح، يعني ان كاين شي تاثير على القلب وخص في ذاك الساعه الفتيح. الوغ بالنسبه للمدخول وهذا الشيء حنا ديما تنرجعوا له، خصنا نعرفوا بان دابا لي زوبيتو راه كاين زعما من ناحيه الامكانيات والدواء والصمامات وهذاك الشيء راه كاين في السبيطارات ديال الدوله، في المستشفيات العموميه. هو المشكل ما عندناش في المستشفى هذاك هو الانعاش اللي مازال ما متوفرش، وما كاينش ان سيرفيس مختص. حنا تنتمناو في الرباط يعني مصلحه خاصه للاطفال الوليدات اللي عندهم هذا المشكل. يعني تيكونوا بلاصه فيها جراحات الناس الكبار وتيكونوا جراحه اللي تيحاولوا يعتقوا هاد الاطفال، ولكن ماشي ما نقولوش زعما كاين كاع الامكانيات اللي تصلح لهذا، فحتى هما ما كيبغوش يتحملوا المسؤوليه ربما، ولا لان تيقول لك ما عنديش الامكانيات. سورتو الا كان الطفل عنده الوزن صغير. الوغ الجمعيات كاين بزاف د الجمعيات اللي تكلفوا، وهذا نداء الوزير الصحه ولا شي حد نعم الوزاره الا كان كيسمعنا هذا الصباح. اي طالب هو تيبغي هذا، وراه يعني راه رجل ميدان، يعني راه عارف وعلى درايه بهذا المشكل هذا، وكاين بزاف ديال الامهات والاباء وكنشوفوهم وكيتواصلوا معنا بروفيسور غيتاسي، وربما حتى انت كتوقف على هاد الحالات كيقول لك انا ما بغيت والو، تقولي غير ولدي ولا بنتي، ولكن يعني حتى داك الجراح ولا داك الطبيب راه كيقول لك راه كنوقف بعض المرات عاجز، لان الامكانيات عندي ما متوفراش. ما يمكنش مثلا ندخلوا البلوك ديال الكبار، لان عاده خاص مصلحه اللي هي خاصه بهاد الحالات ديال الوليدات، موجهه للاطفال، الحالات ديال الاطفال. دونك حنا السي الطالب عوالين عليه باش ان شاء الله يعاوننا ان شاء الله نرجعوا خير. جراحات القلب للاطفال اللي زعما لا في هذا الموندا ديالو قدرنا نديروا واحد سيرفيس ديال جراحه الاطفال، نكونوا غتبقى في التاريخ ديال افريقيا وديال المغرب وديال كل شيء. يعني هذه حاجه نعم. وانا غنقول واحد المساله وكنتحمل مسؤوليتي في هذا الشيء اللي غنقول، لانه عيب وعار لما لقاو دول اخرى اللي هي مصنفه من دول العالم الثالث قدروا انهم يديروا هذه العمليات. بروفيسور للاسف حنا المغرب مازال ما قدرناش. فكاين حالات اللي كيمشيو لدول افريقيه يعني لتحت كامله، والعمليات كدوز يعني في ظروف اللي هي مزيانه. ما يمكنش المغرب ما عندوش ما قادرش يدير هذه الامكانيات. ان شاء الله حتى حنا نتمنى اثيوبيا كيديروا في هذه العمليات، قدروا انهم يديروهم. فكنتسائل كتطرح علامات ديال الاستفهام، كيفاش حنا المغرب مازال ما قدرناش، ما عندناش مصلحه اللي هي خاصه بهاد الوليدات ثقب في القلب، او لا اليوم الامهات والاباء مازال كيعانيوا الا ما كاينش الامكانيات، او لا كيقول لك مثلا حتى الاطباء او لا لما كتكلم معهم كيقول لك انا درت اللي عليا، ولكن راه المشكل ماشي عندي انا، راه المشكل ما واقفش عندي انا. فاحنا ما كنلوموش هاد الاطباء، كنتكلموا على القطاع ككل. فنتمنوا هاد الخطوه ان شاء الله تخاد من وزير الصحه ياخذ بعين الاعتبار، باش هاد الوليدات على الاقل نضمنوا لهم اول حق اللي هو حقهم الحق في الحياه. وحاجه اخرى بالنسبه للجمعيات نستغل هذه الفرصه. الوغ الجمعيات كاين بزاف اللي تيعاونوا هذا الشيء الاطفال. هو نعم. حنا الملاحظه كتكون من دول اخرى، مثلا تكلمنا على المانيا مثلا معروفه في هذه المساله، النمسا ربما كذلك. لا كاين جمعيات اكثر لا سويس اللي كانوا سويسرا ايضا تيديو المرضى، ولكن هما بالنسبه لهم دابا تيختاروا غير واحد المرضى اللي ما يمكنلهمش يبقاو لهم بزاف في سويسرا، لان الثمن غالي. دونك وداك كياخذوا الحالات اللي ما غاديش ما غتستغرقش وقت طويل، وداك الحالات تيداروا هنا في المغرب. يعني حنا ما محتاجينش، ما يحتاجوش تيمشيو لا سويس. دونك نورمالمون زعما بنفس اقل الامكانيات يمكن نديروهم هنايا. حاجه اخرى كاين جمعيات اللي تيفتحوا هنا في المغرب. هو حنا شنو تنلاحظوا هما هاد الجمعيات يا اما بعض المرات تيجمعوا داك لي مالاد وتيجيبوا مثلا جراحه من الخارج، كاين جراحه من المغرب اللي يمكن نديروا هذا الشيء، ولا جمعيات تيختاروا يخدموا هي في شي بلاصه وحده، ولا بعض المرات الجمعيات حنا مثلا فتحنا دي مالاد اللي تيقول لك مثلا كانوا كاع دي زيميسيون تيقول حنا تنضمنوهم حنا تنديروا، وباش يتفتح المريض والطفل من بعد تيغبر داك المحسن ما تيبقاش يبان. دونك هذا الشيء ديال الجمعيات مزيان تيعاونوا، ولكن تيبقى دائما خص حل جذري، خص وزاره الصحه اللي تكلف بهذا المرضى. ما تيبقاش مسكين تيمشي تيسعى ما تعرفش شكون يفتح له، ما تعرفش بحال اللي دايرين فيه الخير. الوغ الدوله عندها كاع الامكانيات، خصنا انعاش ونبداو نفتحوا هذا الاطفال، خصوصا ملي كنتكلموا على اطفال عندهم اولويه كيف ما قلنا، على الاقل نضمنوا لهم الحق ديالهم في الحياه. غادي نمشيو هذه المره نستقبلوا معنا في مكالمه اخرى سلمى، ولكن قبل نتوقفوا مع فاصل اعلاني قصير وراجعين دائما معكم في برنامج صحه وسلامه. خليكم معنا. زين معكم اوفياء الكرام دائما في برنامجكم صحه وسلامه. غادي نستقبلوا معنا هذه المره سلمى على الخط من مدينه الرباط. اهلا وسهلا بك سلمى. صباح الخير لاله عفاف. صباح النور سلمى، مرحبا بك معنا. الله يخطيك. صباح الخير دكتور. صباح الخير مدام سلمى ولا مدام سلمى. شكرا. انا عندي واحد السؤال. هذه تقريبا واحد شهر ونص
اكتشفنا باللي بابا عنده ان غليوبلاستوم ستاد 4. وي دونك هو ديابيتيك تيب 2. دونك دار 20 سيونس دو راديوثيرابي او دار لا شيميو اورال. مي البارح والبارح بداو تيجيو دي كريز كاردياك تيضروا قلبو بزاف. دوكو هزيتو ديتو عند الكارديولوج، دار له التخطيط، دار له كاع داكشي اللي خصو يدار. قال لي راه ما لحد الان ما زعما ما كاين حتى شي حاجه. ولكن عرفتي عاوتاني اليوم في الصباح صباح فريمون فيه الحريق في قلبو. دوكو ما بقيتش عارفه شنو ندير. شحال في عمر الوالد ديالك؟ 65. 65 سنه. واش عنده شي فاكتور دو ريسك دابا السكر تونسيون غير هذا المشكل اللي هو ديابيتيك. اللي النوع ديابيتيك الثاني اييه. نو انسولينو ديبوندون. ما تياخذش الانسولين. في العائله ديالكم بحال دابا عموم زعما الاخوه ديالو ولا الوالد ديالو شي كان عنده شي مشكل ديال القلب قبل؟ لا حتى واحد ما عمره من غير ماماه اللي ماتت بلا طونسيون. كان عندها لا طونسيون والوالد ما عندوش لا طونسيون دابا؟ لا ما عنده لا طونسيون لا حتى حاجه. وهاد لا كريز اللي تتجيه واش تجيه هو جالس ولا تتجيه حتى لا دار شي مجهود ولا طلع الدروج ولا دار شويه ديال المجهود كيبقى يضر قلبه بزاف ولي كوت ديالو واحد شويه عاوتاني كيهدى. كي داير هاد الحريق واش يسرح له الجهه اليسريه لجهه يديه ولا عنقه؟ لا غير كيقول لي باللي كنحس بقلبي كيضرب بزاف بحال غيخرج من بلاصتو فيا الحريق. داكوغ. وباش مشى عند طبيب القلب دونك دار له قلبو دار له التخطيط دار له التلفازه؟ حتى حاجه قال لي كلشي مزيان. دونك دار له التخطيط والتلفازه مزيانين هادو؟ كلشي مزيانين. داكوغ. والحريق شحال تيبقى تقريبا د الوقت؟ بحال والبارح تقريبا راه شي ساعتين ولا هذا في الليل. والبارحه عاوتاني في العشيه واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع بحال هكاك. ساعه الا ربع. هو سميتو هو ما تيحبش. هو فيه داك لي باتمون وفيه شويه د الحرق. ولكن عاوتاني اليوم في الصباح دار شويه ديال المجهود. قال لك تنحس براسي شويه بحال قلبي تيضرني ملي ارتاح ولا مزيان. دوكو الكارديولوج قالت لي بوتيتر كو زعما سي لي سامبتوم ديال داك الغليوبلاستوم وداك الشيء بدا تيدير. قالت لي حيت بارفوا سا بو زعما بروفوكي ان اري كاردياك. الوغ سلمى انا بالنسبه لي ما جي با لا كومبيتونس ما نقدرش نقول لك زعما بالنسبه للغليوبلاستوم واش عنده دي سيمبتوم سور لو كور زعما ما شفتش حالات بزاف هكا في هذا لو دومين اللي نقدر نعطيك انا لا في. مي باغ كونطخ الوالد ديالك عنده 65 سنه اللي ديابيتيك. اي حريق تيجي للصدر شي كان دو ديابيتيك في هذا لاج يعني خصنا نتاكدوا بان ما كاينش مشكل ديال العريقات ديال القلب. يعني واخا يمشي عند طبيب القلب ويجبر التخطيط مزيان ويجبر التلفازه مزيان ما تتزولش بان المشكل ديال العريقات ديال القلب يمكن يكونوا فيهم شي مشكل. شنو التشخيص اللي خاصها دير دابا باش يعرفوا واش كاين مشكل في العريقات ولا لا؟ خصها ترجع عند طبيب القلب باش يا اما تندوزو دومبلي تنديروا واحد اسمه القسطره باش نتاكدوا الا كان زعما بزاف ديال العلامات اللي تيمشيو في هذه الناحيه. ولا تنديروا قبل من القسطره تنديروا بحال واحد لي بروف ديفور باش تنعطيو لي فور اختبار ديال المجهود. اختبار مجهود القلب وتنشوفوا ديك الساعه واش يتبدل لنا داك لو سي جي ولا الالكتريسيتي ولا الدقه ديال القلب تيتبدلوا تنعرفوا في ديك الساعه واش نديروا القسطره ولا لا. يعني اول حاجه اللي فيها الخطوره على الحياه ديال الواحد هو بعدا نزولوا هذا المشكل ديال العروق التاجيه. من بعد يمكن يكون مشكل هي ديال نبضات القلب لان تنعرفوا مع السن يمكن النبضات يتبدلوا مع وسورتو الا كان خدا ان تريتمون لان تنعرفوا لي تريتمون ديال هاد الغليوبلاستوم سا بيت لا شيميو ما عرفتش انا ولكن متاكد واش لا شيميوثيرابي واش لا راديوثيرابي تعطي تتبدل داك الانفيرونمون ديال القلب يمكن لا تاثر هي على الدقه ديال القلب. دونك اول حاجه نتاكدوا سميتهم الشرايين التاجيه لي كورونير ومن بعد نشوفوا الدقه ديال القلب واش منتظمين. كاين واحد التخطيط ديال 24 ساعه اللي تا هو تيبين لنا الا كانت هذيك الدقه تبدلوا تتسجل وتيشوفها الكارديولوج وتيدير التشخيص ديالو. ولكن ما يبقاش بهذا الحريق. وسورتو احنا دائما تنعاود نبروفيتي باش نقول للمستمعين حريق بالنسبه لشي واحد اللي عنده هاد لي فاكتور دو ريسك يعني فوق 40 ولا فوق 50 سنه حريق يبقى مستمر في الصدر سوا لابد تصلوا بالمستعجلات لان يمكن تكون جلطه ديال القلب. نعم تكون جلطه على مستوى القلب. ناخذ معنا خديجه على الخط هذه المره من مدينه الرباط كذلك. خديجه صباح الخير. صباح الخير عليكم. لاباس؟ الحمد لله خديجه مرحبا. دكتور لاباس عليك؟ لاباس الله يبارك فيك. الحمد لله. غير عافاك بغيت نسقسيكم على القلب.
خلاص انا كيشدوني بحال البراوات هكذايا بعض المرات، سيرتو يمكن نكون معصبه شي شويه في القلب ديالك. نعم من قلبي. اييه بحال كيعقدوني من قلبي. وعندي خلاص بحال الغده الدرقيه، كنت خلاص شفت الطبيب وعطاوني تحاليل داكشي، قال لي ضروري خصك تحيديها، ما عرفتش واش عنده علاقه به ولا لا. اييه شحال في العمر ديالك يا خديجه؟ شحال في عمرك؟ 24 سنه. اييه وصافي هادشي اللي نعم. الوقت الا ما كنتيش معصبه في الايام العاديه قلبك مزيان ما كتحسي بحتى حاجه غير الا تعصبتي. وي. نعم. وي. وعلاش قالوا لك تحيدي الغده الدرقيه؟ شنو فيها هذه نودول ولا تعطي بزاف ديال الهرمونات ولا ما تعطيش بزاف؟ شنو المشكل اللي فيها بالضبط؟ صراحه مازال ما كشفت، ولكن هي غير شافتني الدكتوره. هي عندي في عنقي في الجهه اليسرى. شنو عندك دي نودول؟ شنو المشكل اللي عندك فيها بالضبط؟ الجهه اليسرى. اما الا كان كيست ولا غير ولسيسه، قالت لي ضروري خاصها تحيد حيت منفوخه شويه. شنو غتحيد غير الولسيسه ماشي الغده الدرقيه كامله. وي غير داكشي. غير الولسيسه بوحدها. اييه ولكن التحاليل دابا قلتي راه كانت عطاتك شي تحاليل ديال الغده الدرقيه، كيف خرجوا؟ مازال ما درت صراحه. مازال ما درتيهمش. واخا التحاليل ضروري خصك ديرهم اول حاجه خديجه، ونتمنوا لك الصحه والسلامه ان شاء الله. شكرا لك. نعم نسولك مدام خديجه، بالنسبه للعاده الشهريه تجيك مقاده؟ لا هذا هو المشكل، عندي مشكل فيها بزاف. داكو ما عندكش، ما تيسيرش منك الدم بزاف؟ لا كتجي ضعيفه وما كتجيش منتظمه، يعني اما في الاخر شهر ولا في الاول ما عندها حتى شي. ما مقاداش. درتي التحليلات ديال لانيمي مزيانين؟ درتهم ودرت حتى تحليل خلاص ديالها وداكشي وخرجوا مزيان زعما عاديين. نعم واخا. شكرا لك خديجه، تواصلتي معنا من مدينه الرباط. تفضل بروفيسور. الوغ بالنسبه لمدام خديجه 24 سنه، دونك هذا السن هذا تيكون فيه بزاف دقات القلب ما منتظمينش ولا تيزربوا بزاف. بحال تنقول دائما حنا دقات القلب نورمالمون ما تنحسوش بهم عاده. نعم. اللي تنبداو نحسوا بهم صديق يا بروبليم، سواء دقات تيزربوا بزاف سواء ما تيبقاوش منتظمين. يعني بروفيسور بغيت بزاف ديال الناس غيكونوا كيلاحظوها المساله ديال بعض الناس اللي كتقدر تشوف القلب ديالو هكذا، الحوايج ديالو بحال كتحس ان القلب الحوايج ديالو كيتحركوا. هاد الناس شنو واش غير مثلا الحاله كتكون عرضيه او ربما عندها علاقه بمشاكل صحيه على مستوى القلب؟ وعلى حسب شنو تيقولوا عشان دونك بالنسبه لهاد الناس غالبا تيكونوا اولا ضعاف. بالنسبه للناس اللي ضعاف تيبان دقات القلب، كتبان كيبان القلب ديالو بحال كيتحرك تحت البزوله في داك ليسباس انتركوستال الرابع والخامس. تما فين تيجي داك الراس ديال القلب لا بوينت، تما تضرب. دايوغ حتى بغينا نقيسوا القلب خاصنا نقيسوا في ديك البلاصه الوحيده اللي يمكننا نقيسوا فيه هو ديك البلاصه. يعني شحال واحد تيقول لك العظم كي غندير نقيس القلب يمكنش. كاين جوج بلايص تنقيسوا فيهم القلب، يا اما هذه البلاصه الكاتريم اسباس ولا السانكيام. دايوغ على حسب البلاصه اللي جبرناها في السانكيام ولا السيزيام حنا هابطين تنعرفوا بان القلب راه منفوخ. يعني هذه من بعد باش نقلبوا على انتفاخ القلب. وبالنسبه للجهه اليمين تحت العظم ديال الوسط الا بركنا وتنفسنا مزيان لا حسينا به. الجهه اليمنى ديالنا في الوسط في الجهه ديال العظم ولا تنطلعوا النفس لا حسينا بالقلب ديالنا تنقيسوه، يعني ان راه القلب منفوخ. يعني نورمالمون ما خصناش نحسوا به. دونك بالنسبه لمدام خديجه 24 سنه، دونك هاد دقات القلب هاد يعني عاده تكون عاديه، يعني ما تيكون مشكل ديال الهرمونات. حنا شفناها مثلا بالنسبه للعاده الشهريه، يا اما تكون الغده الدرقيه تكلمنا عليها بزاف المرات. سورتو الا كانت تتفرز بزاف الهرمونات تيكون دقات القلب مسرعين بزاف. ولا تكون المشكل ديال لانيمي حتى هو سورتو بالسيدات اللي تيديروا الحمل ديالهم بزاف ولا عندهم الولاد ولدوا بزاف. دونك هذا ماشي شي مشكل صعيب سورتو في هذا لاج جينيرالمون. يا اما تنحلوا المشكل ديال هاد لي زورمون ولا لانيمي، هذاك المشكل تيتقاد. ما تيكونش شي مشكل القلب اللي صعيب. بعض المرات اللي درنا هادشي كله بقاو دقات يعني مختلفين في ديك الساعه باش نديروا واحد التسجيل ديال 24 ساعه اللي تيبين لنا بعض المرات تيكون شي مشكل في داك سليكات القلب اللي تيكون فيهم شي مشكل اللي خصو يتصلح سواء بالدواء سواء بتريتمون اخرين. نعم. ولانه دائما في برنامج صحه وسلامه كتبقى التوعيه الصحيه الهدف الاول ديالنا. كاين واحد المساله ضروري ما نتكلموا عليها، ربما الوفاه ديال واحد النجم مؤخرا، هو اصلا ابن فنان كبير اكيد، ابن فنان احمد زكي، هيثم
احمد زكي كان توفى مؤخرا. التقارير اليوم كتشير وكل المقربين منه والاصدقاء ديالو كيتكلموا على انه خدا واحد المواد اللي هي عباره عن بروتين. علاش؟ لانه هو السيد كان عنده واحد الدور داخل التصوير، ذاك الدور كيحتم عليه واحد البنيه جسمانيه معينه، يعني في القوه خاص يكونوا عنده الكتاف خاص. فالسيد كان كيعمل الرياضه وكيتناول هذوك المواد باش يزيدوا يعطيوه ذاك الشكل اللي هو كيقلب عليه باش يبدا التصوير ديال المسلسل. اللي وقع على انه توفى كان هذا هو التقرير اليوم. وحنا كنتكلموا على الفئه ديال الشباب المغاربه. بروفيسور غيتاسي، الكثير من الامهات والاباء اللي كيتواصلوا معنا كيتكلموا على ان وليداتهم اللي كيمارسوا، بعض الوليدات اللي كيمارسوا الرياضه ديال كمال الاجسام او بناء الاجسام غالبا ما كياخذوا هذه المواد. انت بروفيسور غيتاسي من ضمن يعني ضمن التخصص ديالك، شنو التاثير ديال هذه المواد بالنسبه للشباب على القلب ديالهم؟ القلب كيفاش كيتاثر؟ الوغ بون ما عنديش شي درايه كبيره انا براسي باش يلاه بديت اول مره في 14 15 سنه كامل هذاك درتي شي واحد لا ما خديتش مره واحده لان خصك تفهم خصك ني ادوليسون هذاك اول كلشي حاجه كيقلب على ذاك الشكل، الكتاف خاص انا هو اللي صحيح، انا هو اللي خص ما يزعمش عليا حتى شي واحد كيكون الاهتمام بالمظهر. المظهر هو حاجه مهمه. دونك وهاد لي زورمون اللي تيتباعوا ولا هاد المكملات تيتباعوا على اساس مع داك التصاور اللي مبينين، يعني غير غنبداو ناخذوهم دغيا تيبان لي فيه. دونك خصنا نعرفوا بان هاد لي ستيرويد سي دي زورمون اللي تيبدلوا لنا داك الميتابوليزم ديالنا. يعني كاين مثلا دي سبورتيف اللي تيديروا هادشي واللي تيكون عندهم الطبيب ديالهم اللي متبعهم، عندهم واحد لوبجيكتيف غيوصل لواحد المباراه غيدير هذاك واحد الكميه معينه معروفين الكميه عنده ماشي غيضاعف الكميه باش نعم اكزاكتوم يكون داك الشيء دوزي بحال شي دواء يعني ما نقولش ما خصوش كاع يتخاد، لان كاين دو سبور بروفيسيونيل اللي عندهم داك الشيء مقنن. بالنسبه انا سمعت لو كوتش قال لي ندير هذه، ولا واحد صاحبي خدا هذه الحاجه انا ناخذ بحالو. هذا الشيء ما تنعرفوش كل واحد الميتابوليزم ديالو كي داير، شنو هو لي زونتيسيدون ديال الذات ديالو، شنو فيه سادير مالاد المرض اللي فيه ولا ما عندوش ولا العائله ديالو. دونك خص هذا الشيء الواحد يفو فيه اتونسيون، ولا او موان نستشرو. كاين دابا اطباء ديال السبور، الناس في المغرب الحمد لله ولاو تيديروا بزاف ديال الرياضه. من الاول واحد يعزل الى رياضه بغا اللي غتجي مع خدمته مع الهوايه ديالو مع شنو غيدير، ما فيها باس يستشر مع اطباء ديال السبور ويسولهم على هذا الشيء، وهو غيقول له شنو الحاجه اللي تصلح لك ولا الحاجه اللي ما تصلحلكش، وعلى حساب لوبجيكتيف اللي بغا يدير. واش بغا ينمي الجسم ديالو ولا بغا يدير لا كومبيتيسيون، كل حاجه خصها تمشي في القواعد ديالها. نعم. غادي نمشيو لسؤال هذه المره من عند المستمعه الكريمه اللي هي امنيه كتقول شكرا لكم جزيلا. الله يخليك بروفيسور غيتاسي، انا شحال مره تبعت الحلقات ولكن للاسف ما كيقبضش ليا الخط. بعثت بالرساله ديالي الاخت عفاف كنتمنى تقراها. انا امنيه كنقرا الرساله ديالك. كتقول الله يخليك هذه مده وانا كنعاني من ضربات قلب اللي هي مرتفعه بزاف، لدرجه ان بزاف ديال الناس مثلا كيشوفوا الوقت اللي القلب ديالي كيبدا كيضرب كتجيني واحد النهجه. في الاول كنت كنقول باللي عندي مشكل على مستوى الرئه، مشيت عند طبيب ديال الجهاز التنفسي ولكن الحمد لله كل شيء خرج مزيان. دابا المشكل ما بقاتش غير النهجه، كنحس بواحد الصفار اللي كيجيني في الودنين ديالي، من بعد كتشدني الشقيقه، تقدر تبقى حتى المده ديال 4 ايام او 5 ايام كتمشي كأن حتى شي حاجه ما كاينه. من بعد كدوز واحد المده ديال شهر كيرجعوا لها نفس الاعراض، كتبدا بالقلب، من بعد النهجه، من بعد قالت التصفار، واحد الصوت اللي كتسمعوا بوحدها في الودنين ديالها، من بعد كتعاود تدخل في الدوامه ديال الشقيقه، وهكذا. شحال في عمر للاسف امنيه ما عطاتناش العمر ديالها بروفيسور غيتاسي. الوغ هاد الاعراض اللي قالت هو ديال دقات القلب تيتزاد، يعني تروبل دو ريتم، كاين مشكل النهجه والنهجه لا ديسبني، وكاين صفر ديال الودنين اللي يمكن له يكون مشكل ديال الطونسيون واش طالع ولا هابط، وكاين مشكل ديال لي سيفالي. دونك انا لا جيت نجمع هادو بثلاثه، الا كانت مادام امنيه سادير العمر ديالها تيتعدى 50 سنه، ماشي بلوس فيغ سميتو فيغ ارتفاع الضغط. نعم. لان ارتفاع الضغط يعطي حرقه الراس، يعطي التصفار في الودنين، يعطي حتى النهجه، يعني شحال ديال الناس باش تعرف لا طونسيون ارتيريال بالنهجه. تيكون شي واحد ما مساش يدير لا رياضه لا حتى شي حاجه، حتى واحد النهار تيبدا يتنهج، يطلع في الدروج كيبدا يتنهج. هذيك هي بعد الاعراض ديال ارتفاع الضغط حتى هي. الوغ لا كانت امنيه مادام امنيه صديق قل من 50 سنه، يمكن يكون مشكل ديال ليبوتونسيون اوسي، بالعكس
يمكن لا طونسيون اللي كانت هابطه حتى هي الضغط تيقلال، الدقات يمكن يزربوا، يمكن واحد يحس بحال واحد ارتخاء ولا وداك الصفار حتى هو تيكون يعني نفس الاعراض يمكن لهم على حساب السن، الارتفاع ولا في الانخفاض. دونك تاخذ الضغط ديالها تاكد واش طالع ولا هابط. وهذا الشيء يمكن له حتى بور لي جون لي ميغرينو اللي عندهم هذاك اللي عندهم الشقيقه كو سوا ارتفاع الضغط ولا انخفاض الضغط يمكن له يديكلونشي هاد لي كريز ديال لا ميغرين. نعم. من ضمن الاسئله ايضا اللي هي كثيره بزاف بروفيسور غساسي هي المساله ديال السكته القلبيه. كيف ممكن انه الانسان يعمل حمايه يعمل المساله ديال السكته القلبيه؟ انت بروفيسور غساسي كتعامل معاه كعضو، انت راه كتشد القلب ما بين يديك ياك بروفيسور غساسي، عارف الاسرار ديالو. فالمساله ديال السكته القلبيه غالبا هذه الحالات بروفيسور غساسي مثلا، واش السكته القلبيه عندها علامات ولا عندها اعراض؟ واش بعض المرات من ضمن الاسئله اللي هي كانت انا غنذكر المستمع الكريم اللي هو مصطفى كيقول لك بروفيسور غساسي واش السكته القلبيه عندها علامات؟ واش ممكن تعتقوا الانسان بالجراحه من السكته القلبيه؟ الوغ السكته القلبيه هذا درنا ليها حلقه. اييه الوغ السكته القلبيه اول حاجه خصنا نعرفوها، لان خصنا نعرفوا كيفاش نعتقوا السكته القلبيه. لان هي غالبا السكته القلبيه واحد بورسونتاج كبير تجي عند واحد ديجا اللي عنده مشكله القلب، بالتالي تيكون عقد القلب المرض هما اللي تيجيهم بزاف السكته القلبيه. الوغ كاين السكته القلبيه اللي تجي عند الناس الصغار ولكن قليله، بحال مثلا تنشوفوا لي سبورتيف راح شفناهم في الملاعب تيوقع لهم هذا المشكل داخل الملعب كتجي سكته قلبيه. نعم هي صديقين بزاف ديال الامراض اللي تيعطيو هذا المشكل السكته القلبيه، ولكن الاكثريه تيكون زعما هذاك سي واحد السيد واحد السيده في واحد ان سيغتان اج اللي عندهم واحد المشكل ديال القلب ديجا واللي ما كانش منتظم ولا ما بداش ياخذ الدواء ديالو ولا العضله مريضه اللي تتجعل تدير هذه السكته. ولكن اهم حاجه في السكته القلبيه غير هادشي كله هو خص اي واحد يكون تيعرف كيفاش يعتق السكته القلبيه. ان السكته القلبيه لو وقعت واحد 90% يمكننا نعتقوها. كاين اسعافات اوليه يقدر يديرها الانسان العادي. اكزاكتومون كاين اسعافات اوليه تنديروها وجينيرالمون لا تعتق هذاك المريض في الاول يمكن كاين امل. يعني ما درنا والو 100% ديال الناس تيموتوا، ولا درنا شي حاجه على الاقل تنعتقوا واحد 50% وعاد على حسب المشكل القلب اللي عنده واش يمكننا نزيد. ولكن اهم حاجه في السكته القلبيه اولا نعرفوها شنو هي السكته القلبيه. كيفاش غنعرفوها؟ انا ماشي ولا جالس في شي بلاصه وشفت شي واحد طاح قدامي باش نعرفوا بانه دار سكته قلبيه وما دارش ايبيليبسي ولا ما تغماش عليه باسكو جا الصهد ولا السكر مثلا ولا السكر هابط. يعني اول حاجه خصني نعرف شنو هما لي سين ديال السكته القلبيه. هو اولا السيد مغيب، مثلا تقول له استي محمد ما كيستجبش هذاك ما تيستجبش. ثاني حاجه تنقلب على الضغط، نقلب تنمشي لجهه عنقو وتنشوف يعني كل واحد خصو يكون تيعرف كيف الدقه. يعني اي واحد مع راسو خصو يقلب على لي بو ديالو، خصو يكون تيعرف لي بو البلاصه في اليد ديالنا فين كنديروا الساعه، فين كنديروا العنق مثلا. كاين تما عندنا جوج ديال نبضات القلب ديال لي كوبيتال، وكاين اكثريه البلاصه ديال العنق هو لا كاروتيد. هذاك هو لانه هو العرق الكبير هو اللي تنحسوا به. لان الاخرين يمكن بعض المرات اللي كان واحد شويه فيه البرد ولا هذا ما نحسوش بهم فنمشيو للعنق. دونك العنق خص كل شيء يكون تيعرف دقات القلب ديالو من جهه العنق. يعني تنقلب على دقات القلب. ثاني حاجه السيد ما تيتنفش، يعني تنشوف تنقرب ودني تنقرب يدي ما كاين حتى شي تنفس. لكن عندنا هاد الاعراض بثلاثه، ما تيتكلم ما غايب، دقات القلب ما كاينينش وما كيتنفش. تنفو هادو يعني ان السيد اللي اون اريكارد. الوغ شنو خصني ندير؟ اول حاجه خصني نقلب على شي واحد يعيط الاسعاف. لان شنو خصنا يجيبوا لنا داك ديفيبريلاتور، داك اللي شو اسمه بالعربيه؟ نعم الصدمه او ربما الصدمه الالكتريك هذيك، باسكو هذاك هو اللي غيديماغي القلب. غير هذاك الشيء بعض المرات احنا عيطنا الاسعاف في انتظار انها تجي. شنو خصنا نديرو؟ انتظار، وهذا مهم. خصو اول حاجه، لان الا كنت ماشي بوحدي في شي غابه ما كيتجبرش شي واحد دار هذيك بلا ما نعد براسي، لان الا ما جبناش هذيك راه القلب ما غيديمارش. بعض المرات يقول لك الا شتي شي واحد داير شي اري كاردياك ضرب له بواحد بحال بنيه ضرب له على صدره. يمكن بعض المرات القلب بحال حتى هي صدمه. الصدمه يمكن القلب هذاك تنجربوا تنضربوا على السيد بجهدنا كله على صدره، ضربه قويه على الصدر في الوسط ديال الصدر. ومن بعد تنبداو تبداو المساج نابيل المساج كاردياك. تمشيو للوسط ديال الصدر وتبداو نبركوا، لان القلب هو داير بحال واحد البومبا موسكل وعامر بالدم. يعني كل ما بركنا عليه
تنبركوا على العظم والعظم يبرك على القلب، هي تنبركوا الدم تيبدا يسرح. اذا في الوسط ديال الصدر ديالو في الجهه ديال العظم، في جهه العظم شويه فيغ لا غوش، فيغ اليسار. نمشيو شويه نحرفوا الجهه ديال اليسار، يدينا بجوج وكنضغطوا وتنضغطوا خصنا نديروا واحد لو ريتم ديال واحد تقريبا 60 ضغطه في الدقيقه، بحال ترجعوا دقات القلب. دونك باش تنبرك، اذا تنبرك وكنحيد، كنعاود نبرك مره اخرى وكنحيد. دونك الدم تيسرح تيطلع الراس، لان يعني اهم حاجه في هذا الشيء كله خصنا الراس ما يموتش. يعني يمكن القلب يبقى مثلا وقت كبير ويمكن له يديماري، ولكن لا ديمارا والقلب والدماغ مشى. يعني الا تعدينا واحد 10 دقائق خصنا نعرفوا بان الدماغ يمكن يكون مشى نهائيا، واخا القلب مازال صافي. راه داك السيد مات مور انسيفالي. نعم. وكاين التنفس هذاك ماشي ولا بدا جبرنا شي واحد اللي يدير التنفس مره ينفخ له في مو باش يدخل حتى هو هذاك ما كانش شيء. المساج كاردياك بوحدو كافي على ما يجيو الاسعاف. الشكر الجزيل لك على هذه المعلومات البروفيسور جعفر الغيساسي، طبيب اخصائي في جراحه القلب والشرايين. شكرا، دائما كتكون حاضر معنا باش تفيد المستمعين، فشكرا جزيلا لك مره اخرى. شكرا. نحن وصلنا لنهايه حلقه اليوم من برنامجكم صحه وسلامه، لكم اطيب وارق تحيه من عفاف ماجد، رفقتكم وراء الميكروفون. شكرا لوفاء فائز فوندا كانت معي في الاخراج وكذلك في استقبال مكالماتكم. بقيت اوقات طيبه وممتعه، قضوها دائما رفقه برامج الاذاعه القريبه منكم من راديو